السلام عليكم خوتي المشاهدين، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ كي دايرين مع هذا الجو هذا؟ كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ انا باديه واحد الكوبات العائشه، انا كنخدم معكم بالفروشي. انا ان شاء الله كنخدموا لها، ملي غنسالي غنوريها لكم كيف كيجا. انا كنخدم كبوط العائشه. هانتوما انا غادي خرجت هاد النهار واحد البلاصة. الدار ديال مريم، جيت الدار ديال مريم مسكينه، الله يطلق ربي سراحها طيح بيناتهم بالزرة الرحمة على داك الوليد مسكين اللي صغيور معاها، في الصراحة كيقطع القلب. ايوا وكنتمنى من ربي الحبيب يتراغبوا بيناتهم، طيح بالزرة الرحمة بيناتهم. الصراحة حنا غير مسلم، شي ما يبغي شي واحد بحال هذا الشيء اللي وقع لهم. وبنادم لا غيدخل يدخل بخيط بيض وصافي، ما يدخلش بشي حاجة خايبة. والله يطلق سراحها مسكينه وسرح وليدها ودوك منعم وزهير حتى هما، منعم وزهير مسكين، والله يطلق سراحهم غا بيناتهم هما عائلة، الله يطلق السراح. ما بغينا لهمش في الصراحة داكشي، حنا متبعينهم خطوة خطوة. منين شفنا هادشي في الصراحة الله ما دخلتلناش العقل. والله يهدي الوالدة ديال نعيمه، الله يهديها، هذوك بناتها ما خصهاش، الله يهديها. ساكن بقى فيا داك الوليد انا الصغيور، والله يطلق سراحها يا بنتي. امين. وهادشي اللي كان خوتي غا مسلمين، حنا هاد اليوتيوب متبعينهم نهار اللي بداو حنا متبعينهم. حتى حنا درت واحد القناة، دابا ما يمكنليش كتشوفي هادشي وتبقاي نتيا كتصوري شي حاجة، ما ضروري خصك راه حنا مساك الله يطلق سراحهم. دابا حنا حدا فين شرات مسكينه، حدا الدار ديالها، حنا حدا ال rond-point، خص هذيك الدورة ديال ال rond-point مسكينه الله يطلق سراحها. ولا ديك البنيته حتى هي مسكينه، وداك راجلها الله يحسن لهم في العوان. تيتي عائشة، تيتي جلسي، عطيها عطيها. وهادشي اللي كاين اخوتي المشاهدين، راه حنا بقاو فينا والله الا بقاو فينا في الصراحة. الله عافية مسكين داك الوليد اللي معاها لداخل، وديك البنيته مسكينه خلاتها واخا يعني مقابلها باها ماشي بحال الام، وجداتها هاك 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 هاكي جوج، ها ها دي وحده هي وحده. يلا ايوا الله يطلق السراح لكل واحد، الله يجعل ربي يدير تاويل الخير، طيح بيناتهم بالزرة الرحمة. امي نعيمه مسكينه دابا راها طايبه ما بين كلشي، دابا طايبه من هنا وطايبه من هنا. انا باديه معكم هاد الكوابط ديال عائشة، نسالي ان شاء الله ونوريكم كيجي. والله يكثر خيركم، الله يخلف عليكم، دعمونا يا ام عائشة، دعموها الله يسهل عليكم، من غيركم راه ما كاين حتى شي واحد الصراحة، كاين غير نتوما والله الا تدعموها. نشكركم كاملين اللي دعمني واللي ما دعمنيش كنشكرو، الله يسهل عليكم، حنا غا مسلمين. عائشة غبرات عليكم، عائشة راه غبرات حجبتها. عائشة قولي لها تهضري، هضري مع خوتي المشاهدين، قول لهم bye bye، تكلمي تكلمي، ديروا bye bye، ديروا bye bye، ديروا bye bye، قول لهم bye bye، ديروا bye bye، ولا ديروا لنا ال like، ها قولوا ديروا ال like، قولوا ديروا لعائشة ال like. طيحات بمويه ديالها. دابا انا كنخدم لها الكبوط يا خوتي المشاهدين، ها نتوما والصوفه ما كانش مقطوعة، ما طاحش عليكم لان كنصور لها الكبوط، بس فتحت الكبوط ديال با. شوف شوف الفيسه مازال ما كملات، نكملها ان شاء الله ونوريها لكم. كنخدم بالكروشي، والله الا الصوفه مقطوعة ما كايناش كاع، كان غير هذيك ديال تركيا ما فيهاش، كتباع ب1000 فرنك ما كتخدم لك الشاكم. مشيت شديت واحد الكبوط ديال با فتقتو، انا كندير لعائشة manteau منه. ايوا هادشي اللي كان اخوتي المشاهدين، ما كنخبي عليكم حتى حاجة، كلشي كنشاركو معاكم وكنشكركم بزاف، وكنتمنى ان شاء الله ما نكونش ثقيلة على قلوبكم. وانا جيت حدا واحد الجرايده كجالسه. اخوتي المشاهدين راه كانت فلاحية ورجعات بني. خلاو حتى حاجة الله يستر، كانت كلشي داروه فلاحية. ديور، كلشي داروه ديور وخلاونا لا خضوره لا والو. ولا وكي دايرة هذه كانت جرده فيها الخضرة فيها كلشي، القناريه كي دايرة والفلفله والدنجال هذا كلشي يا خوتي المشاهدين، والله ما خلاوش عباد الله فين تنفس والو، ما خلاونا لا فين نجلسوا ولا فين، حتى الهوا ما بقناش نشمو. الله يستر، الله يشمو. خلي الباندا ديالك، خلي الباندا ياخذ فيهم الحق، ما تيبنيو يشدوهم، ما تيبيعوهم ما والو. حنا كنا نمشيو عند جواد الفيرما، راه عنده فيرما هنا. كنا نبقلو بقوله كي دايرة دابا والو، لا بقوله لا والو، لا ما شريتيهاش وما نشريوهاش حنايا اصلا ما نشريهاش. مازال ما شفتها الفيديو ديالها. مازال. سير افتح تلعب كبير. وهنا قريب كلشي، المحطة، قهاوي، قهاوي كلشي هنا، هنا كلشي قريب. ايوا الله يجعل ربي الحبيب يفتحها علينا ويفتحها على اللي فناوي شي حاجة، الله يفتحها عليه. آمين. ويطلق سراح مسكينه هاد مريم وليداتها، طيح بيناتهم بزاف الرحمة، راه ربي اللي شاهد. هاك هاك ولا داك الحاج اللي حداكم كاين اللي داير لها الباندا، الشعر طايح. ولا والو، ماشي راه طايح. قال البلال عطاه شوية الشعر، قال البلال عطاه، قلت له يا شريف زايدين لها 4 ديال الوليدات كلهم بالشعر، وهذه عطاها لها الله قرعه. قال لي انا بنت ولدي خلقت هكا وتبارك الله ولا عندها الشعر دابا قدام. انت يا عائشة ما تجيبي لي في الهضور. هبه هبه عطاك شي على رجيلاتك شوية. واخا تمشي على رجليها وصوراتها. وتحطيها وصوريها طول. اش لا لا سيري قدام، سيري قدام. لا سير سير. لا في الربيع، في الربيع. اجي اجي معايا، اجي اجي. كلها ديال ها هي. دارين اللوايه تما، اللوايه ومشات للهي. جلسي عائشه، ها مالك يا ما تهبلينيش في اللوايه. تما ومشات. اللوايه ومشات. انت كتشدي هاد الرجلين؟ لا. ايوا اخوتي المشاهدين، هذا هو، هضرنا على مريم مسكينه، الله يطلق السراح ديالها، وكنتمنى ربي الحبيب يخرجها لبنيتها ويخرجها مسكين المولا دارها، والله يطلق السراح ويطيح بيناتهم بالزوج الرحمه. ايوا وهذا الشيء اللي كاين اخوتي المشاهدين. راني هذا النهار والله الا لا ازمتني منين شفتها مسكينه بنتها هي وباها. المهم الحاله ماشي ديال هذا، يجعل ربي يطيح بيناتهم بالزوج الرحمه، ومع عائله بنادم يدخل خيط بيض. وبسلامه عليكم اخوتي المشاهدين.